السلام عليكم أيها الأحبة، نبارك لكم هذا المولد، مولد علي الأكبر عليه السلام. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. صل على يا آل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، كفاكم من عظيم الفخر، إنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. يا حبذا دوحة في الخلد نابتة، ما مثلها نبتت في الخلد من شجر، المصطفى أصلها والفرع فاطمة، ثم اللقاح علي سيد البشر، والهاشميان سبطاه لها ثمر، والشيعة الورق الملتف بالثمر، إني بحبهم أرجو النجاة غدا، والفوز في زمرة من أفضل الزمر. هذا ما قال رسول الله جاء به أهل الرواية في العالي من الخبر. صل على قال أبو اليم الولي لو ألف مولودي لي، قال أبو اليم الولي لو ألف مولودي لي، بس أسميهم علي، بس أسميهم علي، بس أسميهم، بس أسميهم علي. شيعتي أهل الوفا يا من تودوني، بابن هاي الأمسية جيتوا تهنوني، لا تنشدوني عن اسمه، لا تنشدوني، أنا سميت علي وقرت عيوني، فرحتي به كملت كل الهموم انجلت، باسمه صوتي يعتلي، بس أسميهم علي، بس أسميهم، بس أسميهم علي، بس أسميهم علي. هذا ابن مولدك الحزن يتوارى، مني أهل الوفا متفرع أنوارا، هسه نادتني السماء لبشارة لبشارة، علي اسمه والاسم رب السما اختاره، خالقه رب العلم اختار له هذا الاسم، هذا فضله جلي. بس أسميهم علي، بس أسميهم علي، بس أسميهم علي، بس أسميهم علي. يا شيعتي يا أهل الوفا يا أنت بودي، تسعة من أهلي ولد آخرهم المهدي، الليلة بالأكبر فرح واكتمل به سعدي، هذا أول عطرتي واليمة من بعدي، أول أولادي الغرار نوره يسطع بالدهار، علم وحكمة ممتلي. بس أسميهم علي، بس أسميهم، بس أسميهم علي.
الصلاة والسلام على محمد وآل